ليست كالكلمات. يا صديقي، اهرب من كل العلاقات التي تسرق شغفك، التي تستنزف دموعك الصادقة، التي تشوه سلامك البريء الصافي. اهرب من كل العلاقات التي تخمد أجيج مشاعرك، التي تسلب منك روحك وحسك المرهف. اهرب منها نحوك، نحو كتابك الجديد، أغنيتك المفضلة. أهرب إلى حروبك، إلى هزائمك قبل مكاسبك. أهرب من كراكيب أصواتهم إلى دائرة الهدوء، إلى التناسي. ابحث عن معنى يساوي فيك الحياة، ابحث عن ملامح جديدة لوجه قلبك. فتش في ركام أوراقك الصفراء عن قصاصة جريدة كانت وما زالت تشبهك. ابحث عن بساطتك، عن شمس قلبك الآفلة، امنحها بصيص أمل لتشرق من جديد. الهث جريا لتثبت أنك شيئك الأجمل. عد وآمن بالحب الذي يجعل الإنسان آمنا، يجعله يقطع كل هذه الطرق طائرا لا ماشيا، محلقا لا تمس أقدامه الأرض. عد وجدد ثقتك بأناس طيبين يشاركونك الشاي والقهوة وإفطار الصباح. عد وقاسم نفسك حب غسان كنفاني الخالد لغادة السمان. كافح لتكن نقيا صادقا دافئا كأغنية في وسط حرب، كسلام في عيون الأطفال.